قطعي واشوي على طول. عايزين فراخ مشوية سريعة، هي الوصفة دي. عايزة اقول لكم وصفة الفراخ المشوية في الصينية اسرع ما يكون. بصوا بقى يا حبايبي، هاتي بقى الصدر كده من فوق وروحي فتحاه زي ما انت شايفه كده، زي الفراشه كده بالشكل ده كده. يلا بينا بقى اقول لكم كمان نعمل ايه. بصوا بقى يا حبايبي، زي ما انتوا شايفين كده انا بس بسلك مكان الرقبه. اروح جايبه ورا الجناح كده وابدا اخد شرطه كده بالسكينه انزل بيها لتحت. عايزه افتح الصدر ده كده زي الفراشه، علشان التتبيله اللي احنا هنعملها السريعه، وكمان عشان السوا على طول. والجناح كمان كده هتشرطيه عشان نسهل على نفسينا السوا على طول. زي ما انتوا شايفين، تعالوا نعمل بقى الصدر التاني بنفس الطريقة. زي ما انتوا شايفين بالشكل ده كده بقت الفرخة بتاعتنا فراشة. كمان نعمل بقى كمان الجناح التاني. وتعالوا بقى نعمل الوراك كمان، نشرشطها كده بالسكينة او نقطعها كده بالسكينة. زي ما انتوا شايفين كده انا بعمل الجناح قدامكم كده بقت فراشة عاملة ازاي. يلا بينا كمان هروح بقى زي ما بقول لكم كده، هروح جايه من عند الدبوسه كده واروح مشرشطاها. اجيب بس سكينه صغيره كده عشان اتحكم بالشكل ده كده. والرجل التانية كمان كده. وهروح بقى اقطع القطعه الصغيره اللي تحت دي المؤخره كمان، روحي قطعاها. وكمان روحي ضغطه كده على على الوراك عشان تبقى الفرخه كلها مساواه واحد زي ما انتوا شايفين بالشكل ده كده. زي ما بقول لكم هقطع بقى الجزء الاخراني ده كده، وبقت بالفرخه بتاعتنا بالنظام اللي انتوا شايفينه ده كده. ملح بقى وفلفل اسود. وروحي بقى متبله الفرخه بتاعتك حلو زي ما انتوا شايفه بالشكل ده، وش وظهر كده وملحيها خلاص. يلا بينا بقى على البوتاجاز قطعه زبده زي ما انتوا شايفين وشويه زيت، وتسخن معانا كده الزبده، وانزل بالفرخه بتاعتي زي ما انتوا شايفين بالشكل ده كده، والكبده والقماصه كمان. وغطى حله بقى وضغطي عليها كده شويه جامد. وبعدها بقى معلقه من الكاتشب، على معلقه من الصلصه، على معلقه من المستردة، وشويه ملح وفلفل اسود. تتبيله سهله وبسيطه ما فيهاش اي تعقيدات. معلقه كاتشب على معلقه صلصه، ولو ما عندكيش كاتشب حطي معلقه سكر. بصوا بقى حبايبي، زي ما انتوا شايفين خدت وش كده، قلبتها على الوش التاني. هنجيب بقى الخلطه بتاعت التتبيله دي، وادهن الوش زي ما انتوا شايفين بالشكل ده كده. واروح بقى نازله بكل التتبيله على الفرخه، ونص كوبايه ميه. وكده بقى تعتبر الفراخ المشويه بتاعتي خلصت. الفرن سابق التسخين، هدخلها على الرف اللي في النص زي ما انتوا شايفين طالعه بالحلاوه دي. وكده بقى تقدميها مع شويه طحينه وشويه سلطه خضراء. عايزه اقول لك فراخ مشويه طعمه من الاخر، عايزه اقول لك تحفه. وما خدتش نص ساعه. كنت عامله كده رز للولاد، رز اصفر على احمر كده. قدميها انت بقى مع شويه طحينه مع شويه سلطه. هنا كنت بقول لك محتاجه شويه حاجه خضراء. وكده بقى بقول لكم لو عجبتكم الوصفه ما تنسوش تيجي لايك عشان يوصل لكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.